زمايل الكرام، مثل ما وعدتكم على موديلاتنا الجديدة والحصريه، كما عندنا موديل نجار عراقي او ديكور، والفصال يكون مصري، يكون كل الهيكل مال هذا الموديل زان مصري. الدنقه تكون 8 سنتيم، والعرض مالتها طالعه تكون من الكنتور 12 سنتيمتر، اللي في الابواب والمجرات كلها 4 سنتيمتر، كله زان مصري. يد هذا الموديل تكون اصلية المنشا. الهيكل مال هذا الموديل يكون كله زان مصري. اللون مالتها off white فاتح والتطعيم الشمباني. الوجه مال هذا الموديل يكون MDF 6 ملم، الداخل كله صاج طبيعي 4 ملم. الكنتور يحتوي على 6 ملحق، يكون هذا الملحق كله ظاهر امامكم. ارتفاع الكنتور مترتين و80 سنتيم بالضبط. عرض الكنتور واحدة 3 امتار ونص. زاوية الملابس وارتفاع الكنتور والعرض مالتها 115 سنتيمتر. التقطيع الداخلي يكون حسب طلب ورغبه الزبون. ابواب الوصف.